وصلنا دونك لليس نتاعنا اليوم في اوتو برو بعد السي 3 اير كروس اللي اكتشفناه في تونس باش نجربوا اليوم خول كبير السي 5 un tout nouveau SUV في الجام سيتروين avec un design sympathique على عكس الكراهبي اللي باش ينافسهم اللي يحبوا رواحهم اغريسيف et dynamique. نلقاو donc des formes tout en rondeur مدورين ديزاين ناجح avec le nouveau style Citroën اللي اكتشفناه على C4 و C3 Air Cross une calandre à double niveau هذه كيما لاضوي sur 2 étages avec une signature lumineuse à LED من الفوق. كالعادة عند سيتروين قوة الماركة الفرنساوية هما لي بيرسوناليزاسيون بوسيبل. نلقاو على الموديل هذا بوكو دو بيرسوناليزاسيون 30 الكل في الكل يمشيو من البارشوك القدامي جناب الكربة حتى تكشي لي ريتروفيزور وسقف الكربة. عندنا نفس الشاسي مع البيجو 3008 شاسي نعرفوه دونك تبع جروب PSA هو لو ام بي 2 يستعملوا فيه تقريبا الموديلات الكل من البيجو 508 للسي 4 حتى تكشي اليوم السي 5 اير كروس une valeur sûre donc performant et dynamique. أما هذا هو لو سول بوين كومان مع ال 3008 كل شيء متغير في الاير كروس هذا من الشكل البراني كما شفتوا حتى تكشي لداخلين. داخل كالعادة سيتروين وفرت الموديل آخر تكنولوجيا et beaucoup d'innovation منهم les 8 aérateurs d'air هذم أول مرة نشوف كهرباء avec 8 aérateurs حاجة باهية للديفوزيون نتاع الهواء يخدموا دونك على الراحة نتاع الركاب القدامين وحتى ملتالي avec une innovation جديدة أول مرة زادة نشوفها في كهرباء 3 كراسي عندنا 3 كراسي انديبوندون نجموا نتحكموا فيهم كيما نحبوا كوليسون على 15 سنتي نقدموهم نوخروهم انكلينابل زادة وموجود فيهم من القدام كيما ملتالي اون اكسكلوزيفيتي مونديال ادفانسد كونفور دي سياج ماتلاسي مرتاحين برشا كيما تنجموا تشوفوا لقيت راحتي من القدام في وسط السي 5 اير كروس هذا. عندنا كيما عند موديلات سيتروين الكل ان ايكران وين نلقاو فيه توت لي فونكسيون تاع الكهرباء من الراديو سي دي حتى تكشي الكليماتيزاسيون. صراحه حبيتو ان بو بلو رياكتيف ساعات كي ننزلوا على فلسه بروف هذا الريزوليوشن نتاعو هايله كيما لي كونتور ولاو اونتيرمون ديجيتال على الموديل هذا. الغوبور هذا تاع ليكران شباب ياسر لاكي بالفلس تاكتيل نتاع لي سياج شوفون والجي بي اس كانوا موجودين قبل على الجنب نتاع ليكران نلقاوهم توا تحت منه حاجه شبابه كيما الغوفيتمون هذا. عندنا كونسول سنترال دونك عريضه وين نلقاو فيها هوني لا بواط ديزاين زين تيب افياسيون. بالتالي على عكس الفاس افون نلقاو بلوس دو سبورتيفيتي ديناميزم خاصة بالبارشوك هذا وين نلقاو دو غروز سورتي ديشابمون فاكتيس اما مزيانين برشا. عندنا زادا ان بيكي دي فو اريير 3 دي بالسيناتور لومينوز سيتروين اللي نعرفوها. نوعية ليسانس والزيوت حاجتين مهمين برشا في أداء المحرك بتاع الكهرباء، هذاك علاش فيراري اختارت شيل باش تكون الشريك الرسمي متاعها. شيل هو لان دي ليدر في مجال الطاقة ويصنع أجود أنواع المحروقات، وكان قدم لنا السنة في تونس لا نوفيل جينيراسيون دو كاربورون شيل في باور. الشراكة بين شيل وفيراري تعتبر من أقدم لي بارتناريا في رياضة السيارات. فاتت 70 سنة، حاجة اللي خلات لي دو ليدر يتميزوا في مجالاتهم ويحققوا نجاحات كبيرة برشا. في إطار الشراكة مع فيراري تعتمد شيل على خبرتها الكبيرة في المجال هذا، توفر لهم أكثر من 50 خبير يخدموا 21,000 ساعة في العام باش يصنعوا دي كاربورون دو هوت بيرفورمانس. شيل عندها دور كبير في نجاحات ليكوري سكوديريا فيراري في سباقات الفورمولا 1، وتخصص ان لابوراتوار دو بيست يكون حاضر في السيركوي يقوم بمعاينة وتحليل الكربوران والزيوت على طول السباق.
في 2015 شيل في باور زاد في أداء المحرك بنسبة 25% اللي خلى فيراري تربح 30 ثانية في الكورس، أي بمعدل شطر ثانية في الدورة، أرقام مهمة ياسر في رياضة الفورمولا 1. شيل في باور اللي نلقاوه في محطات الوقود متاعنا هو نفسه بنسبة 99% الوقود اللي تستعمله فيراري في كراهبها، وهذا يدل على الجودة والبيرفورمانس متاعه. Alors C5 Aircross اللي نجربوا فيه اليوم عنده 1.6 بيورتيك اللي عنده 165 زيلة، موتور دونك مش ضعيف مش قوي ياسر، اما باهي يزازي للوزن الكهرباء وللكروسة هذه. عندنا مع الواد EAT8 كما فهمتوا في اسمها، عندها بي فيتاس باهية سوفت، اما ساعات عندنا دي بتي زاكو كي يتعداو لي رابور مش ديما. هذا عندنا ما نقولوا عليها، جربناها على 500 عجبتنا اليوم زاده. أكثر حاجة اللي عجبتني هي لا سسبنسيون امبيكابل بالقليل الكراهب اللي جربتهم عندهم الراحة هذه، رغم اللي برشا حفر هوني حبيت نتعدى من غير من الفراني وما نحسوهمش، نسمع ساعات تحس السسبنسيون اما الراحة هايلة. الفضل يرجع للسسبنسيون دوبل بوتي هيدروليك. السسبنسيون هذه زايدة ان ريسور فوق الامورتيسور وواحد اخر تحت منه، هذه هي دوبل بوتي تعطينا راحه هايله غير عاديه. وزيد على هذه الكراسي ادفانسد كونفور، دي سياج ماتلاسي تكون قاعدين فوق ماتلا افيك بوكو دو ريغلاج بوسيبل، منهم لي لومبير. موش ان 4x4 ما عندوش 4 رو موتريس 2 رو موتريس تراكسيون من قدام، اما عندنا السيستم غريب كنترول اللي هو يعاوننا برشا بالمولات هذه لي مود دو كوندويت في الثلج مثلا. ما نستحقوش برشا في تونس، اما عندنا الرمل الغابه الطرقات الصعاب. غريب كنترول هو يزيد في القوه تاع العجل القدامين كي نستحقوا اكثر قوه باش نعديو ان اوبستاكل مثلا. ازيد على هذا اللي عندنا ان كاردو سول باهيه ب 23 سنتي، لي بارامتر مخلينا نتعديو في برشا بلايص من الجبل للصحراء. نرجع على كربة صغيرة ولا كبيرة، ان 4x4 ان كوبي اون برلين كي تفرجوا توا الروبريك لوكازيون اوتوبروف. في l'occasion Auto Pro اخترنا لكم الأول مرة 4x4 الهونداي EX35 فيرسيون 2 لتر من عام 2015، ماشية 86,000 كيلومتر. الكهرباء متاع اليوم توت اوبسيون اون تري بون ايتا، فيها سياج الكتريك، بوات اوتو، دوبل توا بانوراميك، سيلري كوير، كاميرا دو ريكول، جونت الون. Les avantages متاع الهونداي EX35 هما donc entretien à jour, toute option ou moteur puissant ou économique. كان عجبتكم ال EX35 اطلبونا على الرقم 54 220 220، وانتم زادا كان عندكم كهرباء تحبوا تبيعوها اطلبونا على نفس الرقم. C5 Aircross, moi je dis avec Ahmed Brahim, responsable communication Citroën. Alors Ahmed, C5 Aircross, هذا حسب رايك اش عنده خير من كراهب اللي باش ينافسوا؟ Azem Assadeli, donc merci pour l'invitation et merci pour la question. C5 Aircross عنده حاجة عنده un équipement اللي ما لقاوش في حتى بلاصة أخرى en fait. C'est ce qu'on appelle la suspension à double butée hydraulique. C'est une première européenne. Il élimine les vibrations, il élimine les petits chocs. اللي نلقاوهم في الكياس سورتو كي بدا الكياس مكسر. دونك سا بارمي بالحق دابورتي لو كونفور اللي نعرفوه في سيتروين كي تبدا تسوق الكهرباء. سي فري لاحظت اللي عندنا كالعاده ان كونفور كبير برشا كيما تعرف تخدموا سيتروين. نزيد على هذا عندنا الكراسي مرتاحين برشا. En effet, donc on appelle ça في Citroën des sièges Advanced Comfort. C'est une première mondiale, donc avec des sièges
endossés, ils sont beaucoup plus confortables. Il y a un Citroën, il y a un effet de tapis volant. احمد توا اهم حاجه للتوانسه وقت اللي يشوفوا الموديل هذا السوق التونسيه بكل موتوريزاسيون. دونك سي 5 اير كروس ان شاء الله يكون في تونس من هنا لاخر premier trimestre 2019. معناها جوان حاجه هكا. ان شاء الله اول عام الجاي اون اورا لي نوفو بيرلانغو في الفيرسيون utilitaire ou version véhicule particulier. Et ces 5 Aircross, il viendra pour compléter la gamme cohérente, complète de Citroën avec son nouveau positionnement. Inch'Allah, les motorisations, alors, comme la marque elle a présenté, le marché tunisien fait deux motorisations qui sont proposées, soit le 150 THP en boîte automatique, soit 165 THP en boîte automatique. اللي نجربوا فيه اليوم. مرة حلقتنا نتاع اليوم وفات ان شاء الله عجبتكم بالسي 5 Aircross وني من مراكش. انا نعطيكم موعد الجمعة الجاية نفس الوقت نفس القناة. سلام.